تصليحات العالم يذهب إلى فيغاس ويأخذ على عاتقه أكبر التحديات في القطاع. مدافع المياه عالية التقنية في نافورة بيلاجيو. سنذهب للغوص في الصحراء. شاشة فيديو مكسورة طولها 4 مبان. وتعتقدون أن تلفازكم كبير الحجم؟ منصة مسرح ذات تقنية عالية ومتطورة حيث تقدم العروض المبهرة للعين. أفضل جولة في المدينة. سنقوم بإصلاح وسائل الترفيه هذه وإعادتها للعمل لأن العرض لابد له أن يستمر. ستكون عملية إصلاح صعبة. أنا شورايلي. أنا خبير محترف في التصليحات. هذه هي الأشياء التي أحبها. سنلتقي بالأشخاص الذين يعملون ساعة إضافية. أحسنت. الأبطال المجهولون. أنتم نجوم أنا أتعلم عبر المشاهدة فقط. يصلحون أصعب مشاكل الكوكب. إذا كان كبيرا ومعطلا فسنصلحه في برنامج أصعب تصليحات العالم. هذه المرة سيكون الإصلاح استعراضا حقيقيا. نحن نركز في العادة على الرافعة الصناعية، لكن هذه المرة سنقوم بشيء مختلف. سنهرب للانضمام إلى السيرك حيث يمثل فن الاستعراض العرض الحقيقي. سنذهب وراء الكواليس في مدينة لاس فيغاس. إنها موطن الأضواء البراقة وكبار النجوم الذين يقدمون المتعة والترفيه. وأحد أكبر الأسماء اللامعة هنا سيرك دي سوليه. يشتهرون عالميا بمشاهد السيرك، لكنها ليست سهلة التنفيذ، فأكثر من نصف العرض يدور خلف الكواليس. هذا العرض اسمه كا. إنه مزيج من البراعة المذهلة والهندسة الحاذقة. في الوسط توجد خشبة مسرح رئيسية عملاقة. هذه ليست خشبة مسرح عادية. إنها ترتفع، تدور، تميل وتلف. إنها كبهلوان حقيقي كما الممثلين. إنها فريدة من نوعها، لكنها تحتاج إلى إصلاح. نحتاج إلى إعادتها للعمل، وإلا لن تكون هناك خشبة مسرح لتقديم العرض. لا مجال للإخفاق في عالم السيرك. سنقوم كذلك بمعالجة بعض المشاكل خلف الكواليس لنعرف مدى ما يكلفه تقديم استعراض فريد من نوعه. سيكون هذا مذهلا. هنا في لاس فيغاس الوقت يعني النقود. سيركو دي سوليه يراهن على أنه سيتمكن من إيقاف عرض تكلفته ملايين الدولارات، إصلاح خشبة المسرح، ثم العودة لتقديم الاستعراض من جديد خلال 4 أيام. سألتقي الآن مع المدير الفني إريك والستاد. سيعرفني إلى من يمكنكم تسميته بالشخصية الرئيسية في هذا العرض. يسمونها هنا منصة المنحدر الرملي. إنها واحدة من أكبر المنصات المتحركة في العالم. هذا ما سنعمل عليه. قطعة الأرض التي أقف عليها على وشك أن تتحرك، صحيح؟ نعم، وأبعادها بعرض 7.5 متر وطول 15 مترا ووزنها حوالي 36 طنا. 36 طنا؟ إنها مجرد قطعة عملاقة من البناء المتحرك. نعم، إنها كذلك. نعتبرها واحدة من أكبر قطع الديكور في هذا العرض. بإمكانك تدوير المنصة بمقدار 360 درجة بعدد ما تشاء من المرات، وهناك 4 اسطوانات هيدروليكية تسمح بإمالة المنصة. نعم، سيكون جميلا بقاؤها مستوية ما دمنا واقفين عليها. هذه المنصة المبنية حسب الطلب يتم التحكم بها بواسطة تقنية رائعة. تقوم رافعة عملاقة برفع وخفض المنصة المرتبطة بذراع عملاق. تقوم 4 مكابس هيدرولية ضخمة بإمالتها إلى الأمام والخلف. بارتباطها بنقطة محورية وحيدة يمكن للمنصة بأكملها الدوران بزاوية 360 درجة، وتسمح لها بتقديم حركات خارقة. تقوم المنصة بتبديل هيئتها بشكل متواصل على امتداد العرض. قد تصبح قاربا، شاطئا، جبلا، أو مرتفعا صخريا. وفي إحدى نهاياتها تقدم للجمهور نظرة عامة من الأعلى لمشهد المعركة.
إنها وحش كاسر، لا يوجد ما يشبهها في العالم كله. لا يوجد في العالم أجمع شيء مثلها. لكن هناك مشكلة. هناك جلبة غريبة وشيء من الاهتزاز الذي نشعر به عندما نقوم بإمالتها إلى الخلف بزاوية الصفر. لذلك نحن نشك في أن يكون أحد البراشم على القضيب قد بدأ يتلف. هناك شيء ما في مكان ما يسبب الاهتزاز. لإصلاحه سيكون عليهم الدخول إلى أعماق هذا الوحش، وهو لم يقم به أحد من قبل. لديهم 72 ساعة لإعادة تركيبه مرة أخرى وجعله يعمل جيدا، فلقد باعوا ما يقارب 200 ألف تذكرة للعروض القادمة. سيبدأ بالعمل على منصة المنحدر الرملي ما إن يتم إسدال الستار. لكن طاقم العمل النهاري لديهم ما يقومون بإصلاحه أولا. ماركوس مينغويلا هو مسؤول التركيب الرئيسي. هناك الكثير من الأجزاء التي نقوم بإصلاحها. تجيء إلى هنا وتحصل مشكلة، تتمكن من إصلاحها ويعود كل شيء إلى طبيعته. لكنك لن تحضر العرض. كلا سنرحل من هنا يا صديقي. هل من الأفضل العمل صباحا؟ الجهد بدون مجد. هناك الكثير من المجد خلف الكواليس، هذا مؤكد، وهذا من الأشياء التي نقوم بها لكسب عيشنا. يتطلب الأمر 200 شخص يعملون وراء الكواليس لإقامة العرض. الرافعة تصعد. من مكان جلوس الجمهور تحدث الأمور كما لو كانت بفعل السحر. في هذا المشهد يشاهد الجمهور قاربا في بحر تضربه العاصفة. واحدا بعد الآخر ينزلق الركاب عن القارب، لكن في الأسفل بعيدا عن الأنظار توجد واحدة من أكبر شبكات الأمان في العالم. هذه الشبكة يتم سحبها في بعض المشاهد ثم تلقى خلال ثوان وجيزة في مشاهد أخرى. هذه المنظومة هناك تقوم بإطلاقها كلها، إنها تندفع من هنا ويسحبها الرجال بعيدا. كل هذا يتم بينما يعلوها الفلين والفنانون يقفون فوقها. إنها رقصة خلف الكواليس، صحيح؟ 30 ثانية من العمل هناك. كل ما قلته لتوي، ربما أكون مبالغا. سيرجيو، هيا تحركوا. في استعراض بهذا التعقيد هناك لائحة لا تنتهي من الأمور التي يتوجب إصلاحها. كل 6 شهور عليهم إبدال هذه الشبكة. أنا أعرف كيف تجري الأمور خلف الكواليس. هذا يجعل العرض أكثر تشويقا بالنسبة لي. عند قيام هؤلاء الناس بعملهم بشكل متكامل يكونون غير مرئيين أبدا. جاءت زوجتي لحضور العرض. كنت أعود إلى البيت أثناء التركيب وأخبرها بما فعلت. كانت بالتأكيد. تجيبني أعطني الملح. كانت لا تهتم بما كنت أفعله. لم تكن كلماتي تؤدي حقها. هل تعلم ما أعنيه؟ التقيت بها في البهو الخارجي وكانت كما لو أنها لا يمكنها أن تصدق. لم تتوقف حسناً. عن ترديدي: لا أصدق، أنت تمزح. إذن هذه شبكة جديدة، صحيح؟ نعم من جديدة. أجل سلامة الممثلين كان يجب تركيب الشبكة الجديدة في الفراغ بدقة متناهية. حاليا إنها متقدمة أكثر مما يجب. خطوط الرافعة هذه تسحب إلى أسفل المنصة أكثر مما يجب. سنقوم بإطالة المسافة حيث يقف سميث، من هناك تماما وحتى هنا. هذا سيدفعها إلى الخلف. هذا جيد. نعم، إنها هينة ويسيرة نوعا ما. سأمسك بك. هذا يشبه انفجارا تقفز فوقه، لكن الأمر لا يتعلق بالألعاب والتسلية، يتعلق بالحفاظ على أرواح الناس. بعض الممثلين يقومون بأعمال بهلوانية حتى ارتفاع 30 مترا. يعلم ماركوس بأن الكثير من الناس يعتمدون عليه في تأدية عمله بصورة صحيحة. أتأكد من سلامة هؤلاء الصغار، ولا بد أن أتأكد من أنهم يعودون جميعا إلى البيت سالمين ليلا. تقوم بتغيير منظومة ما بكل عناية، وعندما تبتعد عنها يجب أن تعرف بأنها تعمل جيدا. حان الوقت للعرض الأخير قبل الإيقاف. خلو الكواليس هنا في كا يستعد الطاقم وكادر العمل للبدء بالعرض. الجميع يستعد لأن هؤلاء الناس يجب أن يكونوا عندما يخطو الفنانون على خشبة المسرح يعرضون حياتهم للخطر لإبهار الجمهور. لدى طاقم المسرح بالي ذو حركات راقصة محكمة خاصة بهم. هناك الكثير مما يجري هنا. أجل.
كل شيء يجب أن يحدد توقيته بدقة. في بعض المشاهد يتم إزاحة المنصة من الطريق بشكل كامل. يتم نشر الشبكة وسحبها بشكل متواصل استنادا إلى ما يجري من حركة. تقوم وحدات التحكم في الكمبيوتر بالسيطرة على كل ما يجري من رفع الشباك وإحضار الحشرات وتشغيل المسارح، بالإضافة إلى منصة المنحدر الرملي. تتحرك 6 منصات أصغر حجما دخولا وخروجا في نفس الفراغ، لكن منصة المنحدر الرملي هي النجم الرئيسي في هذا العرض. يجب أن تعمل بشكل محكم. في منصة بهذا الحجم حتى الاهتزاز الضئيل غير مسموح به على الإطلاق. فيما يخص طاقمك، في أي وقت تبدأون بالعمل على الأسطوانات؟ سنعود إلى هنا في 4 فجرا. نعتزم العمل لمدة يومين ول17 ساعة أو 18 ساعة لنتأكد من الانتهاء خلال 3 أيام. نحن في نهاية العرض الآن. خلال دقائق معدودة سينحني الطاقم تحية للجمهور، وسيعود المشاهدون إلى البيت، وسيبدأ وقت إصلاح العطل. هذه المدينة لا تنام. مدينة فيغاس لا زالت ترقص في 4 صباحا، لكن بالنسبة لي لا يوجد مكان للعب. سألتقي الطاقم لنبدأ العمل على واحدة من أكبر المنصات المتحركة في العالم. سنوافيكم لاحقا. مارك كاسل هو رئيس التشغيل الآلي ويعرف هذه المنصة جيدا. عليه التأكد من أن يتم الإصلاح بشكل جيد وأن تكون المنصة جاهزة للعرض القادم، وإلا سيخسر السيرك أموالا طائلة. المنصة البعيدة يسار، من الداخل أم الخارج؟ نعم، في الخارج. سنقوم بنزع هذا الجزء أولا. تنزلق هذه المكابس الهيدرولية إلى داخل وخارج الأسطوانة، مميلة المنصة إلى الأمام والخلف. هناك شيء ما في هذا المكبس يسبب الاهتزاز وبات يصبح أسوأ. عليهم فصل الأسطوانة عن المنصة وخفضها، ثم يقومون بسحب المكبس إلى الخارج لإيجاد العطل. هذه هي الفكرة على الأقل، لكن لم يسبق تنفيذها من قبل، لذا دعونا نرى. لا يوجد كتيب للتعليمات في هذا العمل. التقنيون ككايل هاو عليهم اكتشاف الأمر أثناء العمل. من الأمور المثيرة فيما يخص آلية المسارح أن كل شيء هو عبارة عن نموذج. لا يوجد مثل هذا في أي مكان في العالم. لديك المكونات التي تم تصنيعها، لكن لتتمكن من تجميعها واختبارها هنا يكمن التحدي. نعم، هناك خط دقيق بين الهندسة والفن. عندما يكون كل ما تعمل عليه فريدا من نوعه يصبح الأمر كالنحت. هذا يتفوق على العمل في الدم والطين والجعة كما كنت أفعل سابقا. يبدأ كايل بسحب وتجفيف 113 لترا من الزيت من الأسطوانة. إنه يعمل خلف الكواليس هنا منذ 5 أعوام. مثلت في استعراض سيغفريد وروي في فندق الميراج ل14 عاما. بعد إصابة روي أغلق العرض. جئت إلى هنا لأرى ماذا يفعلون. قلت هذا أمر رائع يا رجل، أعتقد بأني سأبقى هنا. يقومون بإنزال الأسطوانة التي يعتقدون أن العطل فيها. المهندسون الهيدروليون لديهم اسم يطلقونه على العطل الحاصل هنا: الالتصاق. إنه مصطلح تقني لشيء يلتصق. وهذا ما نقاومه باستخدام علم الهيدروليك، لأننا نريد منصة ناعمة وصقيلة تماما. أي مطب خشن أو بقعة صلبة ستنتقل إلى هذه القطعة العملاقة التي لدينا، ويسهل على الجمهور رؤية هذا الاهتزاز أو الحركة، لذا نحاول الإبقاء عليها تتحرك بنعومة. عليهم أن يكونوا حذرين جدا، لأنهم إذا ما أتلفوا قطعة ما أو ضلوا الطريق عن كيفية إعادة التجميع سيخيب أمل الكثير من المعجبين في العرض القادم. لكن قبل أن يقوموا بفتح هذا الشيء سأتجه إلى الشريط الساحلي. هناك شيء آخر في هذه المدينة يحتاج إلى إصلاح. هذه النافورة هي الهندسة في أرقى صورها. يجب أن تكون كذلك، فالشائع أن بناءها تكلف ما يزيد على 36 مليون يورو. تتطلب طاقما كاملا من الأشخاص لإبقائها تعمل. هذا مقر قاعدتهم، يطلقون عليه كهف الوطواط. هو في الأساس عبارة عن مرآب للمائيات لكل بوارج أو مراكب الرفع.
هذه البحيرة ومساحتها حوالي 12 ألف متر مربع يغذيها بئر للمياه العذبة. حفرت قبل عقود من أجل ملعب للجولف كان هنا سابقا. اليوم يعمل تشارلي بار وطاقمه على استبدال واحد من المدافع المائية. أساسا لدينا 4 أجهزة مختلفة للرماية بالإضافة إلى منظومة للضباب. الأول هو جهاز رماية صغيرة قطره حوالي 10 سنتيمترات، طوله 3 أمتار، يقوم بإطلاق عمود من الماء بارتفاع حوالي 36 مترا. التالي هو جهاز رماية عظيم. الثالث هو جهاز الرماية الثابت ويسمى الرامي الأقصى، يطلق عمودا من الماء يقارب 138 مترا. الرابع هو المجداف البارع، إنه ليس جهاز إطلاق ثابت وإنما مدفع مائي آلي يطلق تيارا من الماء لحوالي 23 مترا. يقوم الطوف المصنع حسب الطلب والمزود برافعة على ظهره بإخراجنا إلى حيث المدافع. سأتمكن من النزول بسهولة، سأمسك به هنا. هيا انزل. ما سنقوم به ستأخذ هذه وتقوم بليها هناك ثم ربطها إلى الرصيف. سأعود إلى الخارج وأنت حسنا، ستبقى. لنقم بذلك. تستطيع العمل في المنطقة الغربية؟ أنا أقف أمام الفوهة، أنا في منطقة الخطر. قل لي إنها مغلقة. إنها مغلقة، المسحوق تجمع وبقي خارجا. كل مجدف يتم إخراجه بصورة دورية لغرض تنظيفه واختباره، وهذا ما نعمل عليه. ها قد بدأنا. ماذا لديك هنا؟ هذه هي البراشم. سنخرج واحدا ونستبدله بآخر تم تجديده. أخرج البرغي وأمسكه جيدا وانتبه للأدوات. حسنا. إياك أن تفقده. تم اختراع المجاديف من أجل هذه النافورة بالتحديد. فوهة يمكن توجيهها بأي اتجاه وتغيير كمية الجريان إلى الدرجة الأفضل لجعل الماء يرقص. هذا هو البرغي الأخير. إذن فإن المجدف هو أمسكت به. أنا سعيد لأن يدي سريعتان. أن تسبح إلى الأعماق بحثا عن برغي قمت بإسقاطه ليست نهاية العالم، لكن الأمر محرج قليلا. نحن أثقل بحوالي 90 كيلوغراما عما كنا عليه سابقا. يعود هذا الشخص إلى المحل ليتم فتحه. من الخارج لا يبدو عليها أنها مهمة، أما من الداخل فهذه الأجزاء معقدة للغاية. في الأساس ما لديهم هنا هو عبارة عن حاسوب محمول يعيش على عمق 3 أمتار تحت الماء، لكن ليس مبللا. هذه هي الفكرة. صحيح، هذه الأجهزة لا تحب الماء. هذا الفريق يقوم بكل شيء، بما في ذلك جمع النقود المعدنية التي يقوم الناس بإلقائها وتذهب للجمعيات الخيرية. الغريب حتى مع الاقتصاد السيء لا زال الناس يأتون إلى هنا. ربما يتمنى الناس المزيد. ربما كان الأمر كذلك. سيعيد مارك ربط كيبل البيانات مع كيبل الطاقة. قمنا بربط المجدف في الموقع المحدد. كيرك، هل بإمكانك توجيه هذا إلى الجنوب وتزويدنا بمجرى مائي؟ يبدو بأن المجدف يعمل. هذه المدافع المائية ذات تقنية متطورة جدا. إنها مثيرة للإعجاب، لكنها ليست أكبر الأسلحة الموجودة هنا. أريد مشاهدة جهاز الرماية القصوى وهو يعمل. انفجار مائي مداه 145 مترا. أريد مشاهدته عن كثب. هذا منظر لنافورة بيلاجيوم من النادر رؤيته. لدينا فرصة رائعة لإرسال 2 من هؤلاء إلى هناك بمرافقة كاميرتنا التي تعمل تحت الماء. إذا نجحت هذه العملية وتمكن ريتشارد من النجاة ستكون لقطة رائعة. سأبدأ بإدارة المدافع الآن، تجهز للبداية. يدار العرض عن طريق الكمبيوتر، لكن برج السيطرة يمكنه تشغيل كافة المدافع بصورة منفردة. المدفع الأقصى أولا، ابدأ العد. حسنا، الإطلاق. 5 4 3 2 1. رائع، لنشاهد ذلك من جديد. إنها لعبة رائعة. نعم. لا زلت تستمتع بها؟ نعم، من الممتع أن أكون هنا معها. لهذه المدافع خزانات تحت الماء تمتلئ بحوالي 950 لترا من الماء، ثم ينطلق الماء عبر الجو بعصف من الهواء المضغوط بمقدار 35 بار. هون شو. تقدم هذه النافورة حوالي 30 عرضا يوميا.
أنا أتجه إلى السيرك حيث يقدمون عرضين فقط، لكنهم لن يتمكنوا من تقديم أي عروض إذا لم يتمكنوا من إصلاح منصة المنحدر الرملي. مضت 4 ساعات والعد مستمر. في الفصل الثاني بدأوا بفتحها. إنهم يقومون بإخراج أحد المكابس التي تعمل على إمالة المنصة. قمنا بإنزال الأسطوانة، نحتاج الآن إلى تفكيكها. يصبح الجميع بطيئين وحذرين جدا عندما يأتي الأمر إلى مسألة تفكيك الأسطوانة، لأن أسوأ كابوس بالنسبة لهم سيكون إتلاف أي قطعة وعجزهم عن إعادة تجميعها. في مكان ما داخل هذه الأسطوانة هناك خلل ما، وهو يزداد سوءا. هناك قضبان طويلة تقوم بإمساك غطائي النهايتين مقابل الضغط الهائل للسائل الهيدرولي في الداخل. يقومون الآن بإخراج القضبان بتوجيه الخبير الهيدرولي مايك فون هين. هل تحب صوتها؟ إنه رائع. إنها تشبه شوكات تناغم، فعندما تسمع الضجة فإنك بالحقيقة تقوم بتحرير الجهد. عندما تكون النغمة هي ذاتها من كل الجهات يخبرنا بأن التحميل كان منتظما. أنت تصغي للرنين على كل واحد. الرنين جيد. جيد. كما يمكنك سماع النغمة وهي تنخفض، مما يعني فقدان الجهد على القضبان. تصبح القضبان رخوة أكثر فأكثر، كما يمكنك سماع النغمة وهي تنخفض. أوه، كأجراس الكنيسة. نعم إنها كذلك. إنها كنيستك أنت، كنيسة علم الهيدرولي. أجل. نحن نقترب من رؤية الداخل للمرة الأولى منذ بنائها. هذا هو المكبس، العضلة الخلفية تقوم بإمالة المنصة التي وزنها 36 طنا. تحتاج إلى قوة وحشية لإخراجها تماما. ها هي. إنها رائعة. ليس من الصعب رؤية الخلل. هذه مانعات التسرب. انظر إلى هذا. تفحص هنا. المانع الثاني اختفى. نعم، هذا ليس جيدا. حل اللغز صحيح؟ طنين هائل في كل مرة، والاهتزاز كذلك. هذا هو السبب. توقف العرض بأكمله بسبب حلقة صغيرة من المطاط. لكن هناك أمور صغيرة تحدث فرقا كبيرا. يجب أن تكون الحركات ناعمة، والسبب هو التالي: أن منصة المنحدر الرملي تمثل شاطئا رمليا. في نهاية هذا المشهد نترك الشاطئ ويجب علينا التخلص من الرمل بطريقة ما. تميل المنصة وينهمر الرمل من على الشاطئ. أي مطب هنا سيفسد الخيال. تغيير بسيط في المنظر يصبح وليمة بصرية. صدقوا أو لا تصدقوا، هذا ليس رملا حقيقيا. في كل ليلة يستخدم هذا العرض 2000 كيلوغرام من الفلين. سأذهب لرؤية أحدهم بخصوص الفلين. سكوت ستيفنز هو خبير الفلين. يتشاجر مع الفلين الممزق الذي يمثل الشاطئ الرملي. إذن عملك هنا هو الاهتمام بهذا الأمر. في الأساس نعم. لا أستطيع القول بأنني كبرت لأصبح خبيرا في الفلين، لكن لسوء الحظ أصبحت كذلك. كل عمل له تفاصيله الخاصة. على خبير الفلين التعامل مع غبار الفلين. كما ترى في العرض، بعد أن يسقط الفلين مباشرة يكون مشهدنا التالي ما نسميه مشهد التسلق. لدينا منصة تتحرك بزوايا مجنونة والفنانون ينزلقون. هذه حركات انزلاق متعمدة. علينا التأكد من عدم وجود رمل كفاية. لإبقاء الرمل في الأسفل يجب تنظيف الفلين بعد كل عرض. لا يعرفون أبدا ما قد يعثرون عليه. أربطة الاندفاع، أكواب، أطراف السهام، هذه من السهام المستخدمة في العرض. هذه حبات عنب، وهناك الكثير من دبابيس الشعر. مشكلة، كيف يقوم بتنظيف الفلين؟ لا يمكنك الذهاب إلى دكان الخردوات والقول مرحبا أريد ماكينة لتنظيف الفلين. قمنا بأخذ أجزاء من مختلف الصناعات والمناطق وجمعناها لنتمكن من إنجاز عملية التنظيف المعقدة. حوالي طنين من الفلين يمر خلال ماكينة التنظيف في كل يوم. ثم يجري الفلين عبر مكثف التدفق هنا. هذا ما يسمونه. بعد التنظيف يتم إضافة الماء لإبقاء الغبار ساكنا. من المهم أن تعيش في الصحراء، ابقى رطبا حتى لو كنت فلينة.
بينما يكون المسرح مظلما على فريق ماركوس القيام بعملية إصلاح أخرى. لقد قام بإصلاح الشبكة، لكن في بعض الأحيان تكون الشبكة غير كافية. الشبكة بحد ذاتها بالنسبة للارتفاع الذي يقفز منه هؤلاء الشباب لن تتمكن من أداء المطلوب بمفردها. ما هو أقصى ارتفاع يستطيع أن يقفز منه أحدهم إلى هذه الشبكة؟ بإمكانك القفز. هل ترى شبكة الغابة في الأعلى هناك؟ ربما أكثر من 30 مترا. مما فهمته فأنا لم أجرب ذلك بنفسي، لكن بإمكانك القفز من هناك. في المشاهد التي يكون فيها سقوط من ارتفاعات يسبب الدوار، تكون الوسادة الهوائية أساسية. لكي تكون الوسادة في وضعها الصحيح في الظلام في الوقت المناسب، يتطلب هذا أقصى جهد ممكن من العمل الجماعي. قام الكتاب والمخرجون بإخفاء كل العمل الذي نقوم به هنا في الأسفل لوقت يكفي لنتمكن من إنجازه بالضبط بقدر ما يكفي لإنجازه. عندما يتم إعداد هذه الوسادة يكون المشهد هو مشهد الظلال. الشخصيتان في الأعلى تقومان بعمل ظلال الدمى المتحركة على المنصة. إنهما جالسان، لا شيء آخر يجري فوق المنصة، كل شيء في سلام. الشباب يقومون بتجهيز هذا بأسرع ما يمكن. وخلال العرض ما هي السرعة المطلوبة لإخراج هذه ونشرها؟ ثوان فقط، ربما دقيقة ونصف. تعمل بشكل جيد، تقوم بفتح علبة أخرى من الرجال، وسيكون كل شيء على ما يرام. بهذه البساطة ترمي الناس باتجاهها. نعم، هذا صحيح. اسحبوا باتجاهكم أكثر. لا بد أن تكون الوسادة الهوائية موجودة عندما يحتاج إليها الفنانون. حاليا أحد الأنابيب المستخدمة في نفخ الوسادة في مكان يصعب الوصول إليه خلال أداء العرض. انفخوا الوسادة. عليهم أن يغلقوها من الداخل. بعد 5 سنوات و2400 استعراض لا زالوا يقومون بتغيير وتبديل الرقصة خلف الكواليس. إذا سيدني، أحد رجالك سيدخل إلى هناك، وهذا هو طريق الدخول. سيدخل إلى داخل الوسادة؟ نعم. سيذهب سيدني لإغلاق الأنبوب التالف. أنت بخير؟ نعم أنا بخير. انسخ هذا. المرء يشعر بشيء من الوحدة هناك. قم بتفقده حسناً. للتأكد من أنه بخير. ما أن تمر بقرب هذه الفتحة هنا ستشعر بنسيم عليل، تتمنى الاسترخاء. الدخول لا يحتاج إلى استئذان. أدخل رأسك أولا. لنأمل ألا يهبط أحدهم على هذا الشيء وأنا هنا. في السيرك أقوم بتفحص وسادة هوائية من الداخل. الوسادة الهوائية المستخدمة في الألعاب البهلوانية مصنوعة من حجيرات مختلفة لكي يكون بإمكانها تلقي الضرب في مكان مع البقاء منتفخة في مكان آخر. أنا في حجرة سأتجه إلى الأخرى. يبدو الأمر هنا كأننا في عالم آخر مظلم مدون وغير مستقر. لكن اليد التي تعمل في المسرح عليها أن تعتاد العمل في ظروف غريبة، ناهيك عن المعاكسات العرضية. ما الذي يحدث هنا؟ أنا أموت هنا. هاي، ماذا تفعلون هنا؟ ماذا تفعلون هنا؟ كيف تخرجون من هنا؟ أثناء العرض هل يقومون بإخفاء هذا تحت السلاح؟ حسب الحاجة في الظلام، لكن ربما ضعف العدد من الرجال. حسنا. تهبط بسرعة وكفاءة. هذه العملية إدخال الشبكة وإخراجها يجري لعدة مرات كل يوم خلال تقديم العرض. هيا أسقط الجدار. الكواليس السحرية هي ما يصنع العرض. وهنا لا يوجد سحر بدون منصة المنحدر الرملي. لقد قاموا بتركيب مانع التسرب، وحان الوقت لإعادة الأسطوانة إلى مكانها بمحاذاة قاع المسرح. المسألة تتعلق بإعادة كل شيء إلى مكانه مع حسناً. التقيد بأوقات العرض لأنه سيبقى مستمرا. لا بد من القيام بهذا، وهذا هو الضغط الذي نشعر به.
كل من نهاية الأسطوانة والمكبس ترتبط بمسمار في نقطة المحور كمفصل الباب. إعادة المسمار قد تكون عملية صعبة. قدرة التحمل ضيقة جدا في الداخل، ومما يزيد من صعوبة الأمر عدم تمكنهم من الرؤية في الداخل لرؤية ما يحدث، لذلك يعملون بأيديهم وهم يحاولون تحسس أماكن وجود النتوءات. كايل يطلب قضبانا أكبر. قريبا سننتهي من العمل وسنستطيع تحريكها يمينا ويسارا. الآن المسمار الثاني. لنتمكن من إدخال هذا المسمار سنحتاج إلى أداة مصنوعة حسب الطلب، طبق بسيط لدفع المسمار إلى الداخل. نجح كايل في ذلك، صار يحق له تسميته جوزنتا 2111. كيف كان أداء جوزنتا 2000؟ نجح في مهمته. بعد أن عادت كل القطع مع بعضها حان الوقت الآن لرفع المنصة إلى خارج الفجوة. الآن سيتم اختبارها للتأكد من أن عملية الإصلاح كانت ناجحة. لكن أولا يقوم الطاقم بأخذ استراحة قصيرة، وهذا سيعطيني فرصة. هناك عملية إصلاح أخرى بالنسبة لي هنا في فيغاس، في مدينة مليئة بالأضواء. هذه تتميز بشكل خاص. هذه خبرة شارع فريمونت. مرحبا بك. أنت تشاهد رؤيا فيفا. أنا فيفا. تعتقدون أن تلفازكم كبير؟ انظروا إلى هذا. هذا في الواقع متنزه المدينة على طريقة فيغاس. إنه شارع مزود بشاشة فيديو على طول 4 بنايات. وإذا كانت هناك مشكلة فالمشكلة تخص رون أشر. ها هي مشكلتنا هناك تماما. انظر إلى هذا، المنطقة التي في الوسط. هل بإمكانك تشخيص هذا العطل؟ يحتوي هذا الشيء على إلكترونيات عديدة، يتطلب الأمر أن يتلف أحدها فقط لكي يعطل. إذا حدث ذلك معك في المنزل ستقوم بشراء تلفاز جديد. بالتأكيد. لكن ليس بإمكانك شراء أخرى جديدة من هذا النوع. حسنا، بإمكانك ذلك. النوع الأصلي تبلغ تكلفته 17 مليون دولار. الصور واللون المتذبذب لعروض الأضواء يتم توليدها بواسطة ما يزيد على 12 مليون دايود مشع للضوء ب3 ألوان: الأحمر والأخضر والأزرق. إذا انطفأت لوحة ستقوم بقعة بيضاء بإفساد العرض. مقابل 12 فارزة 5 مليون يورو لابد لك من الحصول على الكمال. رون يعرف مدينة فيغاس منذ زمن. كنت أجوب هذه المدينة في الماضي. أعتقد أنه أمر غريب. كنت أتجول في هذا الشارع عندما كان ذا ممر واحد. شبكة العمل التي تقوم بإسناد القبة أو المظلة هي موقع عمل رون اليومي. في كل ليلة تقريبا تحتاج قطعة ما في هذه الشاشة العملاقة إلى استبدالها أو إصلاحها، والدخول ليس سهلا. يا إلهي، لم يقوموا ببناء سلم من أجلك، أليس كذلك؟ كلا، يلزم الكثير من العمل أحيانا من أجل تغيير لوحة صغيرة للدارة الكهربائية. صحيح. إنهم يعتمدون على إيجاد أشخاص بهذه الحماقة للصعود إلى هنا. فهمت الأمر. يقومون ببناء القطع المذهلة من الأجهزة عالية التقنية، ولا يفكرون أبدا في الرجل الذي سيتوجب عليه الصعود إلى هنا وإصلاح العطل. لا توجد سلالم. أنا قادم، أنا قادم. هيكل الجمالون هنا في الأعلى مغطى بالكابلات وألواح الدوائر الكهربائية. انظر إلى هذا، لديك مكتب فخم. أجل. منظر جميل. إذن هذه هي الصناديق السحرية؟ نعم، يوجد حوالي 700 من الصناديق. يقوم رون بكل عمله في وقت متأخر من الليل. لديهم 6 إلى 10 عروض في اليوم، كل منها يتم إنتاجه من أجل هذه الشاشة. الأمر كما لو أنك تتسلق داخل شاشة كمبيوتر من الحجم العملاق. بإمكانك تصور أنني كترون. أنت كترون فعلا، لقد ذهبت إلى داخل الماكينة. أجل، صحيح. لا أرى هنا برنامج تحكم رئيسي ينوي السيطرة على العالم. لقد أصلح السيرك. أعتقد أن علي الذهاب. عبر المدينة يجري عرض آخر على الحبال. يخرج الطاقم أخيرا لاستنشاق الهواء بعد قضاء 14 ساعة في داخل الفجوة لإصلاح المنصة المتحركة. لكن الدليل في الحلوى كما يقولون. حان الوقت لاختبارها، وإذا لم تعمل جيدا سنعود إلى نقطة البداية. منصة المنحدر الرملي هي الجزء الرئيسي في هذا العرض، لكن ليس كل شيء في هذا العمل الإنتاجي
بهذا القدر العالي من التقنية. هناك مشاهد تستخدم دعائم أبسط بكثير. حبل، عصا، وأرجوحة. هذا المركب متزن تماما، يستطيع الممثلون القيام بأرجحته بأنفسهم. الدعائم تظهر مهاراتهم البهلوانية. كجزء من عملي الخاص قمت بتصميم التجهيزات بنفسي لبعض شركات السيرك، كهذه التجهيزات هنا. ميكانيكية السيرك. مرحبا، كريس لاشوا هو مؤسس ومدير ميكانيكية السيرك. سررت بلقائك. أهلا. كنت أساعده في تصميم جهاز جديد لاستعراضه، تصميم بسيط من الأعمدة المتحركة ليقوم البهلوانات بتأدية ألعابهم البهلوانية فوقها. نحن نصنع الشيء والممثلون يجعلونه مذهلا. من سيبدأ؟ أنت أولا. هيا، أرنا مهارة القرد. حسنا، سيكون هذا إما ممتعا أو مأساويا. أنتم تشاهدون تطويرا نموذجيا فريدا من نوعه. هذا القماش الفارغ كتلة من الطين، سيدخل المهرجون فيما بعد ويبثون فيه الحياة. هبوط سريع. ووهو. هناك شيء غريب فيما يخص هذه الرافعة، إنها تتطلب الكثير من الثقة. شخص واحد يمسك بين يديه حياة الأشخاص الآخرين. إذا أطلقت هذا الشيء من يدي الآن سأترنح وينتهي أمري. هبوط سريع. نعم، إنه بشع. في المرة القادمة عندما تبدأ ستقوم بذلك. حسنا؟ عندما نقول هيا يا رجل لقد نجح الأمر، نحضر بعدها بعض البهلوانات، لأن رايلي وأنا نصل إلى أقصى تقنياتنا عندما نتمكن من إنجاز ما نريد في وقت قصير. بالتأكيد سيكون ذلك ممتعا. ووهو. حسنا. هذا جميل. رائع. نحن الآن بحاجة إلى قردة مدربين أفضل منا. لقد كبرت على هذا الأمر. من التصميم البسيط إلى التعقيد المطلق. الرافعة تتحرك. الأمر برمته يدور حول الترفيه. إنهم على وشك جعل منصة المنحدر الرملي جاهزة للحركة. يريدون التأكد من أن كل شيء يتحرك بسلاسة. يوم قاس ما لدينا منذ اللحظة الأولى التي بدأنا فيها بفتح الخرطوم الأول والدخول إلى المنظومة وحتى إجراء الاختبار الآن هو حوالي 14 ساعة ونصف الساعة. جاهز لإمالة المنصة. تجري إمالة الرافعة. كانت حركة جيدة جدا. جيد حتى الآن. يبدو جيدا فعلا. ما هي الخطوة التالية إذا كان الجانب التقني راضيا؟ الجانب التالي هو الجانب الفني. لدينا تغيير في طريقة حركة الأسطوانات وملمسها، حتى لو كان هذا الأمر قد تحسن سيكون مختلفا بالنسبة للفنان. البعض من هؤلاء الفنانين ربما يكون قد قدموا 700 أو 1000 عرض مع البرشم التالف. هذا صحيح، لكننا على اعتدنا. ذلك. يجب أن يأتوا بالفنانين إلى هنا لأداء تمرين الملابس على المنصة التي تم إصلاحها. إلى فخاخ الرمل. استعدوا للقفز. إنهم يعنون تدريب الملابس بالفعل. عليهم إعادة ابتكار أكثر ما يمكن من ظروف تشغيل المنصة أثناء العرض. سيقوم سكوت بتعبئة منصة المنحدر الرملي بالفلين ثم يقوم بإسقاطها لكي يتمكن الفنانون من تجربة المنصة بتغليفها المعتاد من غبار الفلين. هذا هو كل الفلين الذي جهزناه بالأمس. أثناء العرض هناك ما يشبه التجهيز المسبق. إنه مخبأ هنا في بداية العرض. هذه هي طريقتنا في القيام بهذا التجهيز المسبق على المنصة. سيقوم الشباب الآن بنشر الفلين حتى هنا لإعطائنا ذلك المنظر المتوازن للشاطئ. خلال العرض ما هي السرعة التي ترفعه بها؟ ربما 10 دقائق. هناك الكثير مما يجري في الأعلى في نفس الوقت. ها نحن نبدأ. لقد انتشر شاطئ فوري. يرتفع الشاطئ وتدخل الشبكة. أتريد المساعدة في خط النار؟ حسنا، لنذهب. إذن قف هناك ولنبدأ بخلط الصناديق. هذه الصناديق من أجل الفلين الذي يرمى من على منصة المنحدر. انتبه إلى قيادتك. أنا؟ نعم أنت. أنا؟ نعم. لقد قمت بإلقاء هذا الشيء بصورة جانبية.
تماما، هذا ما نقوم به. ستشاهد بعينيك منظرا لرمي الفلين. أنت إلى الأسفل من الجمهور تماما. أنت على بعد حوالي 5 أمتار تحت مستوى الجمهور. خلال كل أداء يقومون بالتقاط كل الفلين لتنظيفه وإعادة استخدامه في اليوم التالي. عليكم أن تروا هذا. سيداتي وسادتي، المنتج الجريء سكوت ديغرو يأخذ أحد أعضاء الفريق لتلقي الضربة. منصة المنحدر الرملية التي تم إصلاحها حديثا لها طبقة خارجية من غبار الفلين، وهي جاهزة لكي يجربها الفنانون. سيقومون بالتمرن على مشهد التسلق عندما تميل المنصة وتدور. هذا آخر تدريب لنا قبل العرض النهائي. بالنسبة للمهندسين تم إصلاح المنصة، لكن الفنانين عليهم التعود على الإحساس الجديد. هنا في الأعلى المفاجأة تعني الخطر. ماتوغ، هل ستقفز الآن؟ نعم. في أكبر لعبة بهلوانية في العرض يقوم أحد الفنانين بالسقوط لمسافة 21 مترا في سقوط حر. رائع. لا تكن جبانا. في العادة لدينا أمور أكثر رعبا. هذه جولة سهلة للغاية. كان هذا أنثويا جدا. الآن وقد تم إصلاح المنصة سأعرف كيف يقومون بأداء عرض يتحدى الجاذبية. إذا كانت هناك لعبة سيرك عالية التقنية لمشاهدتها فهي هذه. إذن هذا ما يرتدونه خلال مشهد المعركة. أجل، وهي في الأساس عبارة عن إسناد ضخم. إذن رأس الرافعة هنا إلى الخارج والشخص يكون إلى الداخل. تماما، تجعلك تدور بسرعة فائقة. سأنضم إلى بعض الفنانين من مشهد المعركة النهائي إذا تمكنت من إيجاد زي يصلح لي. إذا لم تقم بتثبيتك سنرمي بك إلى حزام مستقيم هنا. توم، ما رأيك؟ بإمكانك نزع بنطالك. اذهب بملابس داخلية. يجب علي إخبارك يا رجل. لن يناسبك. حسنا، سأحاول ارتداءه. إذن لن أحصل على معدات ماتريكس الرائعة. هذا أقرب مما أنا معتاد عليه مع اختلاف رئيسي واحد. هذه أجمل بزة ارتديتها حتى الآن. إنها تناسبك. ضع يدك هنا. أنا على وشك مغادرة الأرض والانطلاق في الهواء. أرتدي سترة إلكترونية متصلة مع رافعة. إنها ضيقة. حسنا، سأشد الحزام جيدا. أحمل جهاز تحكم لاسلكيا لأتمكن من السيطرة على حركة العمودية. حسنا، لنجرب. المحاربان إما نيكلسون وفلوران دو بلانش سيريان الحبال. إما فلورنت، أين يجب أن أكون؟ أثناء العرض وعند قيامك بالحركات الراقصة أنت تتحكمين في جميع تحركاتك. نعم، كلها. أعلى أسفل أعلى أسفل. يصبح جزءا منك بعد قليل. نعم، يصبح طبيعيا. تعرف، لا حاجة لأن تفكر فيه. هل تجرب؟ أعلى وأسفل. هل الأمر يتعلق بالتمرين الذي قمت به عندما بدأت؟ نعم. يلقون بك في نهاية العميقة. تماما. بالتأكيد، هيا بنا. ثبت هذه. هذا هو خط التقاطع بين الأدوات والموهبة، حيث تلتقي التقنية مع الممثل ويحدث السحر. تصبح منصة المنحدر الرملي ساحة معركة بمنظور جديد. الوجه العمودي يعطي الجمهور منظرا علويا. خلال مشهد المعركة يوجد الكثير من الفنانين على خشبة المسرح. أي خط متشابك قد يعني حصول كارثة. الجزء الصعب هو البقاء مباشرة تحت خطك. هل تعتقدين أن هذا هو أفضل عمل في هذا العرض؟ نعم، أعتقد ذلك. هذا العرض ممتع جدا، يشبه لعبة للفيديو. صحيح، باستثناء أنك في هذه اللعبة تملك حياة واحدة.
هذا هو العمل الصعب، الحفاظ على وقفة معتدلة بشكل عمودي على الجاذبية. هذا ما يمنح الخيال في المشهد العلوي. جميل، جميل جدا. لا يمكنني الرقص حتى على أرض منبسطة. لن أفعل هذا هنا، لكنها تجربة ممتعة. أكمل وانظر إلى قدميك. جميل. هذه ليست مرتي الأولى مع هذه الأدوات، لكنها الأولى مع هذا اللباس. لا أصدق. إنها الحقيقة كانت هناك مرة، لكن... أحسنت، شكرا لك. شكرا لك، يقدر لك هذا. لقد قضيت وقتا ممتعا. أتحرق للجلوس ولمشاهدتكما وأنتما تقومان بذلك. أصبحت منصة المنحدر الرملي في أفضل حال. يمكن للعرض أن يستمر الآن. الآن أنا متشوق لأكون بين الجمهور ولرؤية التقليد النهائي، حيث تعمل الموهبة والتقنية معا. هذا رائع، يبدو مذهلا. مذهل أن ترى الأمر من الأسفل. يعملون لساعات طويلة، ولكنه أمر آخر أن تراه كله يتجمع، الأضواء وحركة المنصة والممثلون. إنه يشبه السحر. في النهاية الأمر كله عن الناس الذين يأتون لرؤية العرض، الجلوس بين الجمهور ومشاهدة الممثلين. أعتقد أنني حصلت على بعض الفلين. في الواقع في كل مكان. هل يجعلني هذا الفلين أبدو سمينا؟ إنها مزحة. إنها مسألة مهمة. إنها كذلك.